ايوا هشام نمشي انا وامك نخليك بوحدك. وغادي تزيري وتابعك المصاريف وتابعك الكرا وتابعك بزاف ديال المشاكل. الصحة والراحة. تهلا فيا. لا بياضي تيبان فيك الحمام. انا ديما بيض. قال لك اسيدي انا اللي ما بغيتكش تمشي للعمرة على وديت العمرة. ماشي ما بغيتش نمشي انا وديت العمرة، على وديت انت المسؤولية عليك بزاف، وما بغيتش نمشي انا وامك نخليك بوحدك. كنفكر انا لقدام، ما تنفكرش لداك الشيء اذا خلانا ربي. انا فاش جريت في هادشي في الاول جريت على اساس يمشيو بجوج، حيت انا هذا هدف عندي من شحال هادي. à part مسالة l'AMO، والله الا à part، واخا هو صراحة راه المدخول ديالو الوحيد اللي عنده هو داك 500 درهم. هو الشيء اللي كاين، والله يدير شي تساوي. قال لك نصراني قال لك avant de faire quelque chose il faut réfléchir. بغات دير واحد الحاجة خصك تفكر شنو تابعك. ويلا مكتاب ليه يمشي راه غيمشي، ما كانش هاد المرة راه المرة الجاية. ما عندنا ما ندير، لا اله الا الله.